السلام عليكم، اهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، ولقاكم ان شاء الله هذا الفيديو هانيين ومرتاحين. ايوا شوفوا صوت اختكم، راه صراحة من شحال هذه ملي جيت للرباط، ملي كان وقع داك، ملي كانوا ديك الايامات سخان بزاف، كنت واحد النهار خرجت وكان الصهد، دخلت المرجان وبحال قلتو ديك الكلمة ديال مرجان زعزعت ليا شوية الصوت ديالي. ولكن راكم عارفين ما يمكنش نخلي، ما يمكنش ما نشاركش معكم هادشي اللي كيدوز هاد الايامات. واخيرا الحمد لله القضية طلقات، وراكم عارفين عامين ونص ديال كورونا دازت علينا صعيبه، ما كانوش المناسبات، ما كناش لا كنفوجوا لا حتى حاجة. ايوا كما كتشوفوا الفيديو ديال دابا كان المهم ولد خالي كان حتى هو تزوج في كورونا وما كان دار حتى شي حاجة. ودابا ملي تزادت عنده بنيته جمع لينا، دار لينا، المهم دار لينا اسبوع وعرس، المهم كلشي في دقه واحدة كما كتشوفوا معايا في الاول. المهم غادي هذا الفيديو ديال اليوم فيه يومين، فيه نهار الحنة وكان نهار اخر ديال الاسبوع. المهم راه شاركتو لكم في فيديو واحد باش يكون كلشي مجموع. ايوا كما كتشوفوا اختكم غزلان حنات الحنة، عرفتي شحال هادي ما حنيت، وانا من عشاق الحنة الحمد لله. بعدا كتب لينا اننا نحنيوها، حنات عكوزتي حتى هي. المهم النهار ديال الحنة كانت نفيسة دارت واحد اللبيسه. المهم كما كتشوفوا كانت الحنة البيض، كيحطوا الحليب والسكر، صافي كيحطوا زلافه ديال الحنة. صافي حنا الاولين اللي كنا déjà بغينا الورد حتى هو كان. المهم حنا الاولين اللي كنا بغينا نحنيو راه بدينا كنحنيو شوية. دخلت النفيسة لبست حتى هي لبسه تكشيطه باللون الاخضر، حنات حتى هي. صراحة دوزنا واحد العشية اللي كانت زوينة بزاف، عرفتي كنا مشتاقين نشطو ونتجمعوا مع الحباب. عكوزتي حتى هي قسم ليها الله، كتب ليها انها تحضر معايا هاد السيمانة. اصلا راه يلاه لحت لكم فيديو انني كنت معروضة لواحد الاسبوع، وفي هاد الشيء راه في سيمانه وحده. سبحان الله العظيم، تيقول لك ملي كيجي الخير كيجي مرة واحدة، وملي عاوتاني سبحان الله بعض المرات كيقدر يجي شي عام ما تيكون لا مناسبة لا حتى شي حاجة، وملي عاوتاني كيتجمعوا المناسبات كيتجمعوا في خطره. المهم ماشي مشكل. المهم بالنسبة لهاد النهار كانوا دايرين لينا دي جي في الدار. المهم بالنهار كنا حنا العيالات بيناتنا، وفي الليل مورا العشاء كانوا داروا طلبه. المهم بالنهار كنا حنا العيالات بيناتنا، المهم نشطنا. هنايا كانت المهم حنا شلوح كنا طالقين واحد الموسيقى ديال سواسة، وراكم عارفين مع الموسيقى ما كيخصهاش تكون بزاف في الفيديو، داكشي علاش حيدت الصوت كاع من الفيديو، وحاولت انني نخليه بدون صوت وانا نهضر نقول لكم غير اشنو كان في هذيك اللقطة. المهم نشطنا مع راسنا كي قلت لكم، انا déjà كنت محنيه حيت انا كنت حنيت من الاول صافي، وجلست هنايا كنت بغيت غير يكون عندي تصاور حتى انا ندير تصاور فحال هكا. ها نتوما شوفوا معايا قولوا لي كي جاتني الحنة. المهم انا عجباتني صراحة هاد النقاشه، عجبني درت شي حاجة خفيفة وعجبتني. المهم انا ما صورتش لكم الماكلة شنو كلينا، ما شاركتش معكم، شاركت معكم غير شوية من الحنة. هنا الغد ليه، يعني ملي كنا غادي نمشيو كنت موجده شنو غادي نلبس، حيت هاد السيمانة جاونا مناسبات مدروكين، اذا كنت كل نهار كنكون موجده شنو غادي نكون غنلبس نهار الفلاني نهار الفلاني. هذه هي التكشيطه ديالي للاشارة البنات، هذه هي التكشيطه ديالي ديال عرسي، ويعني صاري وباقا كنلبسو صافي. والذهب ديالي اللي كنت غنلبس، الساعة، الخاتم. المهم لبسنا شدينا الطريق. هاد الاسبوع كان كاين في الربعه، يعني الخرجه ديال الرباط تقريبا بشي 30 كيلومتر، كانوا دايرينو في واحد شنو نقول لكم، بحال واحد الفيرما. المهم هذا النهار الثاني كان في واحد الفيرما. مهم المناسبة كانت بالليل، يعني كانوا عارضين علينا بالليل. المهم تقريبا، المهم حنايا مشينا شوية بكري حيت مناسبة ديال ولد خالي. المهم حنا مشينا بكري، حنا الاولين اللي دخلنا. ملي دخلنا اذ ان المنصة باقي كاع كانت باقي كاع ما تصايبات، وباقي بزاف ديال الحوايج ما كانوش حيت حنا مشينا بكري صافي. ها الطبلة كانت في حال هكذا، الكراسة كانوا ب le thème ديال ال gris هما و les couverts. صافي les nappes كان doré، المنصة حتى هي. المهم كانوا دايرين البوفيه ديال حيت سماو يارا. هنايا مازال ما عمروهاش. المهم انا حاولت غندير لكم بعض اللقطات مادام هنا كانت، حيت قلت لكم انا مشيت باقي الحال، مشيت انا تقريبا مع شي، كنا هنايا مع شي 8 لا روب، يعني كانت باقا ما ودنش المغرب، كانت باقا الشمس كاينه، كيسان ديال المونادا، bouquets de fleurs، طابيات. المهم واحد الجو صراحة جاني زوين. كانت العماريه déjà كنا حنا لقيناها محطوطة هنايا. صافي انا المهم تنوريكم بعض اللقطات اللي كانوا قبل ما تعمر الدنيا، ولقيت نيت راحتي في التصوير، يعني ما ديرونجاني حتى شي واحد. شوية جابوا التمار، هادو كويسات ديال الحليب. كان اللي كيدخل في الاول كانوا كيستقبلوه. بالنسبة للبوفيه حتى جابوا، المهم كان واحد ال bouquet de fleurs كبير، كانوا جوج يمكن، صراحة ما عقلتش، كان واحد يمكن هنا حدا الورد وكان واحد حدا لهيا حدا la scène. صافي. وبالنسبة للبوفيه كانوا فيها هاد مارشميلو، كانت يارا، كانوا دايرين في هاد ساشيات سلو صفوف، كانوا هاد مارشميلو في هاد ال rose، كانوا هاد كاب كيك، العصير كان صابلي، وكانوا les macarons. هادشي اللي كان محطوط في البوفيه. صافي تقريبا 11 لا ربع، 11 القسمين دخلت العروسة، ولا ما عرفتش نقول، ما عرفتش نقول العروسة ولا نقول نفيسة، ما عرفتش. المهم شي مخلط. هيا النبي سيدي ايوب، الله يجمع لهم الخير. ودادية العمارية وهي الفدية واللية يا ليلى، العروسة والعمارية يا ليلى، هدية وهدية ويا ليلى، ودادية العمارية وهي ليلى، الفدية وهدية ويا ليلى، نادية العمارية وهي ليلى، هدية وهدية ويا ليلى، ونادية العمارية وهي عطنا الزغريت على العروس العريس وهي مولاي السلطان. المهم واحد اللقطة فلتات ليا ما صورتهاش في الاول، كانوا فرقوا علينا المعسل مع اتاي، هذيك اللحظة ما درتهاش. après جا العشاء داروا فيه الزعلوك، كانت فيه كبده، كانت فيه التقليه المناضه. صافي. وكان plat كان فيه الشوا، وكانت فيه ال salade هنايا مشرمله مصوتيه، كانت courgette، كان بطاطا، لوبيا، خيزو، tomates cerises. صافي. والشوا كان نديكورونيو بالزيتون والكاشير. صافي. هنا نفيسة لبسات اللبسه الثانية في ال bleu، حتى هي تعشات معانا. المهم هنا كانوا دايزين كيقولوا لنا مرحبا مرحبا. تعشينا صراحة كان الشوا بنين بزاف، حيت عارفين حاوليات ملي تيكونوا صغارين شوية تيكونوا بنان. après كان dessert. صافي. وراكم عارفين تيقول لك ملي كتشبع على الكرش كتقول الراس غني. ويحملون صبري العسل فوق، انا قلت لك نساك يا اللي عقلي ما ينساك، قلت لك نساك ضاقت قدرك، انا سولت عليك سقسيت عليك سولت عليك، انا سولت عليك يا حبيبي يا بناوية تمرد، يا راس حاول تشوعي على تشوف سيدي، اسمع سيدي الصع إلا ورينا فيك ناس، انا وانت سامعين جميع الناس الحاضرين، يوم الجمعة يوم الثلاث. محمد، مولاي محمد، الله أكبر. بسم الله منسولة، بسم الله منسولة من عبد الرحمن، من عبد الرحمن، الله أكبر. وعند ربي مقبولة، عند ربي مقبولة، ترفع في الميزان، الله أكبر. مولانا الله الله مولانا الله الله مولانا، يعفو يا خالقي. يلا كل شيء حسك، يلا العروس، يلا يلا. وتحيا البلاد السودان. يلا يلا، اعطينا الزغير العريس. لك يا سيدي. وتحيا البلاد العريس وبلاد العريس. والعائلة العريس. هنا عاودوا حطوا لينا بلاطو كانت فيه حلوة اللوز وصابلي واتاي. صافي، ونفيسه لبست اخر لبسه اللي كانت هي ديال الشلحه، بحكم ان المهم حنا شلوح مخلطين، داكشي مخلط. هي ماشي شلحه، ولكن راجلها اش غنقول لكم، مهم حنا عزيز على مهم نشطنا. حنا كنا ناويين داكشي غادي يسالي مثلا مع شي 3 الصباح ولا 2 الصباح بحال هكا، ولكن بقينا صراحة ما حسيناش بالوقت، داكشي دغيا داز. تقريبا سالينا مع 5، بداو مع 11 الليل وسالينا مع 5 تقريبا. المهم كانوا بزاف ديال الحوايج، صراحة كنت بغيت نشارك معكم بزاف ديال الحوايج، ولكن كانت الدنيا عامرة، راكم عارفين ما بغيتش نصور بزاف ديال الوجوه، يعني تفاديت انني نبين بزاف ديال الوجوه، داكشي علاش لقيت صعوبة. هنا ولد خالي واحد اللحظة المهم حيح. المهم اش غنقول لكم، صراحة فوجنا. كنتمنى انكم نتوما تكونوا فوجتوا معايا وحيدتوا القنط، خصوصا اللي هاد العام ما حضر حتى شي مناسبة. وهذا واحد اللحظة عاوتاني شوفوا هنايا شنو كنا دايرين. صراحة والله الا اش غنقول لكم، المناسبات صراحة كتبدل الجو، كتبدل الروتين ديال الدار، الشقة ديال الدار، خصوصا في البرد. كي راكم عارفين في البرد كينقصوا المناسبات وبزاف ديال الحوايج. المهم شاركت معكم هذا الشيء اللي كان تقريبا في هاد اليومين. ملي سالينا après فرقنا على الناس هاد marshmallow، les macarons، sablé، كل واحد خدا. صافي هنايا سالات المناسبة ديالنا. من بعد جبنا معنا واحد ال bouquet de fleurs للدار. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، وإلا عجبكم ما تنساونيش من les j'aime و les commentaires زوينة ديالكم، وتقولوا لي كيفاش جاتكم هذه المناسبه. وبسلامه عليكم، نتلاقاو في الفيديو القادم. بسلامه عليكم.